اخيرا جا النهار ديال التدواش. شوفوا هاد الرغوه، اليوم غادي نرجعوا زوينين. شنو هذا؟ اويلي راك سلقتينا، الفروه ديالنا غدوب، غسلنا غير بالماء دافي. شنو هذا؟ ماسك للشعر؟ ما ديروش على شعر فازك. عصروا شوية وخليوه غير رطب، وحط الماسك غير 5 دقائق. هادشي هو اللي يقدر يصلحنا. ما تحكناش بحال الزربيه، حنا حساسين، نشفنا غير بشويه، ومن الاحسن يكون فوطه ديال الميكروفايبر. ويلي شنو هاد الشيء؟ راك غادي تشوينا. خلي السيشوار بعيد علينا ب 15 سنتيم، وما تستعملش السخونيه بزاف باش تحافظ على الكيراتين ديالنا. شنو هذا ال lisseur؟ ما تقربوش لينا بلا حمايه. استعمل سبراي كيحمي من الحرارة باش تحمي الاطراف ديالنا. شنو هذه المشطه؟ ما تبداش من الفوق، بدا غير من الاطراف ومن بعد طلع شوية بشوية باش ما تقلعناش. شنو هذا؟ لاستيك؟ ما بقيناش كنحسوا بجذور ديالنا. استعمل ديال الحرير، راه حنينه بزاف علينا. شنو هذا؟ غتنعس وشعرك فازك؟ راه هذه هي الجنة ديال البكتيريا. جفف شعرك مزيان واستعمل مخده ديال الحرير. الا بغيتي شعر صحي وقوي، تهلا فينا مزيان وتبع هذا الحساب باش تعرف اكثر على العناية بالشعر.